بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم جتون أكن جاتي كرام منجر. وعن ابي عمرو وقيل ابي عمرة سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله قال نجي قلت يا رسول الله يا إرجم الله تنجي نجي يا إرجم الله تنجي كل جتون من أنجي نجي الإسلام يجون في خصال الإسلام هال إسلامنا داخل بين جين آي إسلامنا خيست على إسلامنا خيس من جين جيني قولا جتون جتان جين خنين لا أسأل عنه خني جتو كنان جين جيني لا أسأل يجون خنين ننقافن جين عنه يجون جتسن الرا خنين ننقاف خنين نسران قافن جين جين أحدا تكون ما خنين قافن من جين جيني غيرك يجون سمالي يوم تقول خنين قافن جين جين آية كان النانو قانا قابل مالي فإن لتعظيم يجون فإنه لتعظيم قدنا أفجتش يجون آية كان النانو قانا قدنا يجسني يجوا وان قدو بري قداتك يجو قداتك نانجي خاين قدنا سهر خاين ما تقول سمالي قافن آية قال يجون نبي ربي نجي آمنت بالله قل جينا نجي آمنت بالله يا ربي تعمل جيتي ثم استقم إيقنا سنمرد ومر أقرن قلنين أنجيج آمنت بالله جيتشون وثقت به تعمل جيتي ثم استقم إيقنا سنمرد ومن أنجي جدد التوبة يجون قابرت سنمرد ومن يجون جدد التوبة توبة جبيس صوبة هاري ومسيجون آية كان وسر في طريق الحق خراك الرديمي آية وتذكر أوصاف عظمتي يجون يا دد يجون بفقدنا قدنا ربي بقلبك قلبي تيتين ذاكرا لله الله فارسا لتاتين بلسانك عرب خيتين جي آية صباح مساء غنما قلقلت يرون ديش صباح مساء عربني وقاني بوان تكتا عموم وقاني في الولينغي وقاني في فدي صباح مساء جا غنما قلقل بيچ رادو غنما قلقل رادو ينا غدو وعشي جاي تنبر غنما صافا وافي غنما قلقل صافا ينا مال جيچود يرو هندي جيچود عموم وقاد بتو فران ماس دبت ganama galgala dubbanna baqa waliin gayuu rafeete jechuudha sabaha masaa ganama galgala jechuun yeroo hunda rabbii keessa karii jechuudha wastaqim dawwami alaa amali taati jechuun dhugaadha hojii takaalii rabbii godhuurra dawwamii yaan jeji rawaahu muslimun hadiisa muslimii toodeeyse jebbiruisoo waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu ayye وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جامعا لمعاني الدين يجون كل قولا كلامي آية هو أن يكون لك كان جورا قبل أما كان جلا جامعا لمعاني الدين معنا دين هند خوالك بتاته جتكم آية خينا مرا رنگا فنيتم معنا دين هند خوالك بتاته نانجي جتو آية أكاز يجونغا آية هو أن يكون لللفظ مال جتمه ججيمه قاربوا كان وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي نجي قاربوا يجون دغادا كان نان دغادا دلغا كان نان دلغا ثواب غدات نمگه است دلغا جبريسو غر ثوابات دي هدا يجو اي كان نان قاربوا يجون غر ثوابات دلغا غر ثواب غدات نمگه است دي هدا وسددوا يجون حقا سدا اسم بخاج أنه هاي وعلموا يجون وقاربوا يجون غير ثوابات الدهادة هاي وسددوا حقا سدا وعلموا يجون اسم بخا أنه يجون شانين لا ينجوا لا ينجو نجا وانبو يجو بخاج أحد منكم تقانس لا ينجو ونجا وانبو يجو بخا من النار بالدرا أحد منكم تقانس نرات بعمله جتو متى دلقوا راتين جدلقوا مساتين جتو بعمله دلقا ساتين خالصة من الرحمة آي خالصة من الرحمة لله رحمة ربي راقل كلويتو على تاتين كرحمن ربي خيسان جير دلقا بيچارا مفرد عملا بيچالال مجرد عملا قفان دلقوا متى دلقا بيچارا جنة سنتني جيبو
آيه يبدأ رابون دندويش تكون كيسان قالوا أي الصحابة الحاضرة في ذلك المجلس صحابة أنت اسم كيس جرتني جانجي ولا أنت يا رسول الله جانجي بلوس أتلي مو نجيم با أتلي مو يا إرجع ربي أتلي مو نجيم باتو جاني قال نبي ربي نجي آية كنا نقار حتى أنت لا تنجو بعملك أتلي دلقات نجيم باتو يا إرجع الله جاني قال نبي ربي نجي ولا أنا يجون أن اللي وأنا جيم بهو إيه أن اللي وأنا جيم بهو إلا يتغمدني كنوا كنا مريلا أي إلا يتغمدني الله يجون يو الله ناقو جماليج ربي ناقو جماليج يجون دكانا يا كنامتي يا يور الله ناقو جماليج برحمتي منو رحمة إزرات يو الله ناقو جماليج أي تلتو ساتي يو الله ناقو جماليج تلتو إزرات يو الله من ناقو جماليج رواه مسلمون حديث مسلمي تو ديس والمقاربة مقاربان قاربو خنجوهني القصد يجون جد غليس أي دلغارا جد غليس تها يجون غرا ثواب ديها كان غرا ثواب ديها دا يجون دلغارا وغا دلغارا جد غليس دي ما دا كرنان علامة كرنان دغادا القصد مالجي القصد آية جد غليسا الذي جتون دغادا جد غليس سنو لا غلو فيه حسابهم كخيسا جرج حسابهم كخيسا تنجر ولا تكسيرا كالسوم لين كخيسا تنجرج والسداد يجون وسددون سنرا سدادني وسددون رافودا مسنجي وسددون رافودا سفسر جرا والسداد سداد نيغا الاستقامة على الحق زجاني تاودا على الحق حقرت زجاني تاودا والإصابة ككنا مودا جبريسو أكاكبتني تاودا جكبتني دوامودا أكاكبتني دوامودا جور ويتغمدني جتون يلبسني آية خنا وفسوا خنا وفس ماله يلبسني خنا وفسوا على تنجتو آية ينا وفس ماله ويسترني جتو خنا ستر ما خنا ستروا على تنجتو ما كم جيت كنا ولا أنا إلا يتغمدني الله آية ويلبسني خنا ستر وينا وفس ماله ويسترني ونا ستر ماله جتو ما قال العلماء بيت لين جمعنا الاستقامة كان استقامة راج استقامة جتون جان لزوم طاعة الله تعالى نجوكنا لزوم طاعة الله تعالى طاعة ربي قبطني دوامو رجا قالوا نجانج وهي من جوامع الكلم وهي يجون دقادا كننان دقادا استقامانتني وهي يجون اسم من جوامع الكلم كلامتك وقدو ولقبت الراهج من جوامع الكلم يجون كلامتك وان قدو معنا قدو ولقبت الراهجة أي جتون هو أكن جتون جوامع الكلم جتوني هو أن يكون لللفظ لفظنا وأن يكون لللفظ قليلا والمعنى جزيلا هو ما عليه موجود ما أعطيه صلى الله عليه وسلم وأن نبي محمد كن مما جوامع الكلم على من أعطي جوامع الكلم نما كن مرتي نجاب رمنا ناجرات جن هاي جوامع الكلم نبي كن نما جتون هاي جوامع الكلم جتون مال جتون لفظ تكاته أنا نمو قدوته هو مفهوم؟ ما هي طيب وهي نظام الأمور وهي تونس نظام الأمور ترتيب جرورات سبا غرغار الله انتهى التوفيق يجون تانا مكيتا نما كنا مسيسون آية كائنا بالله يجون كائنا بالله سبا غرغار الله سبا غرغار ربي انتهى التوفيق دنديتي بعد هذا قبل تشكيت أمور تانا ما كنا مسيسون جتون آية أما ستي لن تنجو أحد منكم بعمله واستشكل بقوله تعالى وتلك الجنة جنة نسون التي أورثتموها تنسين الشفمتنسون بما كنتم تعملون سوابا وانت الرئيس فمتني تفجتش جتي كسن جنة أي وأجيب ديبسا كتقون بأن يجورا تتنسوني والنسين الرتام على أن الجنة يجورا تنال المنازل فيها إيه أركات بالأعمال دلقانا أركات يجورا سلاتات حديثني أي نسونا كانت لأن يجورا درجات جنة متفاوتة والدبدورة أي كننان دغارا كننان بحسب تفاوت الأعمال أكما دلقا والدبدوتي وأن يجور محل الحديث مو على أصل دخول الجنة جنة ما جنة سنتن جيجور دلقانا كتي جنة كيستي كادان اتدا سنركتن سنركا جنة تانا والجال تان أكنا ديمتي
galee dalagaan ta'e akkuma dalagaan ta'e guddattuuni jannanii si guddataa deema jechuudha quraana guututti haffate dalagaa jannata tarraa olii harkattaa jechuudha asliin duhuun ammoo jammatumaan jannata seenuu dhabaan فإن فإن قلت أن قوله تعالى سلام عليكم دخول الجنة بما كنتم تعملون خجوسني صريح جتر في أن دخول الجنة يجتر قابل